هلا والله حبايبي، شلونكم؟ عساكم طيبين. طبعا اصغر لاعب سوري يقدم على clan ي، الولد مواصفاته كلش حلوه، صاحب aim كلش قوي وما شاء الله بال close. سلم لي يا حبيبي، ما احرق عليكم، شوفوا لعبه وقيموه. الولد قدم على clan وقبلته اني، كل الحب والاحترام لكم.